السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة المعلم المنازل. اليوم غنشاركو معكم هاد البراطم الاقتصاديين F3. كما تشوفوا الدخلة هاهي قرابين من الدار البيضاء، ما بين مديونة والدار البيضاء. مشروع الرشاد. هذا هو الصالون كما تشوفوا، مازال ما فينيش، مازال البني تاني خدام. هذا couloir الصالون، وهذا على يدك اليسرى. كل فصالة كيفاش كاين جوج بيوتا، كوزينة وحمام. كما كتشوفوا الحمام، couloir على يدك اليمنى في حمام ودوش، يعني toilette و douche. هذا بيت نشوفو فيه باركو، وهذا البيت الزواج. هاد البراطم هادو تاع استفادة، هادو تاع أصحاب الهدم أو أصحاب النقل من الكاريانات أو من العشوائي. المهم ما كاينه حتى شي علامة للبيع أو لا شي علامة استفهام باش تعرف هاد الزوامل، يعني ما معروفينش حتى توامل. يعني كاين غير البني خدام، خدمة كاينة، ما كاين لا مكتب البيع لا استقبال لا والو، غير البني وصافي. هذا مشروع الرشاد. نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو، وما تنساوش تابوناو معنا في هذه القناة مازال جديدة باش تحققوا الشروط ان شاء الله. نبقاو نشاركو معكم في هذه الفيديوهات. كما خدمنا في شي مشروع بحال ما هكايا، يعني رانا كنا هذه هي خدمنا، انا خدمنا في البنية الاقتصادي. ان شاء الله نبقاو نشاركو معكم هاد المحتويات باش يبقاو يوصلوا لكم جديد. المهم نتوما وصلونا غير 1000 مشترك باش نتزاوجوا الشروط، باش هاد القناة ان شاء الله باش نولي ندخلوا منها شوية صريف ان شاء الله، والناس تزيد تعرف. كما قلت لكم ها البني راه مازال خدام، يعني كاين واحد ربما واحد 6000 بارطما او 10000 بارطما، المشروع كبير. وشكرا لكم.